اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. المهم بغيت نصايب معكم هذا الساندويتش اللي كيجي كثر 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 من زوين. وقبل هادشي بغيت نوريكم الخبيزات ديال اليوم اللي نقول لكم جاو زوينين ومفشفشين وحمرين وطايبين من كل جهة. المهم الا بغيتوا الطريقة ديال الخبز قولوها لي في ال commentaire ان شاء الله وندير معكم الطريقة من A de Z. ايوا المهم غادي ندوزو ان شاء الله دابا للساندويتش كيف درت ليه. المهم كنشد هنايا واحد ال bol كندير فيه بصيله شنينفات هكايا طويلة، كنزيد عليها جوج ديال الطون، وحده زيت وحده مطيشه، وكنخليها بالزيت ديالها حيت باش تروين شوية الساندويتش، راكم عارفين باش يجي ميدم. المهم زدت هنايا خيزو محكوك محكوك طويل شوية باش يجيني حتى هو عاطي العين. المهم هنايا ال maïs كنشدها كنحيدها من la boîte ديالها، كنغسلها مزيان في هذا سميتو صافي، وكنسقطرها مزيان من الماء وكنضيفها على ال bol اللي فيه سميتو اللي زدت فيه شوية الخيار حتى هو مقطع صافي. هنايا بالنسبة للعطريه كنحتاج شوية الكمون، شوية البزار، شوية الملحة والمايونيز والكيتشوب، شوية زيت البلدية، كنبقى والخل وصافي. وهنا عندنا الباكيط اللي خديته من المخبز البنات، ما صايبتو، ما يعني ما صايبتوش انايا. المهم هنا غادي نزيد حتى les pâtes اللي déjà سلقتها وخليتها تبرد وبردتها شوية بالماء وسقطرتها حتى هي في الشبيكه ديالي صافي. غادي نزيد كلشي وغادي نخلط ونجلط غادي نخلط ونجلط وغادي نزيد هذيك العطريه اللي درت صافي. هنايا غنضيف هاد العطريه ديالي اللي فيها الملحة والكمون والبزار. عرفتوا البنات كيجي هاد الساندويتش خطير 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 وبنين، ما تقدوش تستغناو عليه. المهم ان شاء الله غادي المهم هنا البنات كان ولدي مصدعني شوية. هنا بغيت نحط المايونيز ما بغاش يتحط حيت كنصور بيد وكنشد بيد صافي. هنايا غادي ان شاء الله نحيد التليفون ونكب المايونيز ديالي، انا كبيتو. وبالنسبة للفريته البنات درتها في الفران صحية باش كتجيني، حتى انا اصلا دايرة دابا الريجيم الحمد لله متبعاه، ودرت هاد الفريت هادي عرفتي جات البنات بنينه ومحمره صافي. هنايا خلطت داكشي كامل في ال bol ديالي وغنبدا نعمر الباكيط ديالي ونشوفكم في النتيجة النهائية.